كما كنت نقول في الفيديو اللي سبق هدايا، يعني صح قلوبهم اشد قسوة من الحجارة، ما خافوش ربي في الاذية تاعهم للناس واحد اخرين. لحقوا لدرجة وين يصيبوا انسان مرض بسببهم ولا يشرب دواء على طول بسببهم، ولكن يجوا ويستفزوه ويجوا ويعايبوا عليه على الدواء اللي راه يشرب، ويجوا ويقولوا له جيت انت من عند عائلتك هكا ولا في داركم هكا ولا، يعني يكملوا عليه. يا سبحان الله، يا سبحان الله، حسبنا الله ونعم الوكيل في ناس كيما هادو. ولكن شوفي نهاية الآية واش يقول: وما الله بغافل عما تعملون. الحمد لله كاين ربي، والناس اللي كيما هادو كاين ربي وعلى بالو ربي سبحانه واش راهم يديروا كاملين.